النعمة كل نعمة أنعم الله سبحانه وتعالى بها علينا فهي اختبار امتحان لنا هر يوم نعمة الله رب العالمين بونغا تاسو باندي كده داس بونغا تاسو باري امتحان دي هل ننجح في هذا الاختبار أو لا؟ آية بدي امتحان كي من كاميابيكو أو كنا كيف ننجح في الاختبار؟ سنغ بدي كي من كامياب شو؟ ننجح والله أعلم بأمري بدو طريقو باني والله أعلم كامياب دليشو الأمر الأول قبل أن تأتي النعمة لا نتعلق إلا بالله أولا نيكار داد مخي دي دينا جب من وين نعمة راشي من بعد خبزرون دا الله سر متعلقكم يمشي بعض الناس في الطريق أكثر خلق بالله ربان دي ويبدأ يفكر أو فكر كي يقول لو يتعرف علي الملك والرئيس والوزير كوي سوچ كي كچرتا بادشاه وزير او رئيس رزما تعرف وشي ويقول انت صديقي انت حبيبي او راتو وجه تبع دير نشدي ملغري خذ من مالي ما شئت زما ده مال نواخ لجي سمر دي خوخي اكثر الناس على هذا اكثر خلق دا سوچ كي الجنة تطلب من من او جنة دا چانا بغختل كي من من تطلب الجنة دا چانا بغوار جنة من الله دا الله رب العالمين لماذا ولي انه لا احد يقدر على اعطاء الجنة الا الله زكاة هيتسوك بدي قادر ندش جنة دركي مقر الله رب العالمين والرزق طلب من من؟ أو رزق دي كان طلب كيدشي من الملك من الرئيس من الوزير من التاجر؟ ده بادشاه رئيس تاجر أو وزيرنا؟ لا من الله نا اسكلمنا بل كده الله رب العالمين إذا هذا الذي يخطر ببال كثير من الناس عندما يمشي ويرى متاع الدنيا هذا تعلق بغير الله هذا رسوم في الاختبار الأول نو دا کم کسان چې بلار روان او سوچ کوي د بادشاه او د وزیر نو دا تعلق د الله نه بغیر بل چا سره تعلق جوړېدل دي دا په امتحان کې ناکامي ده نعم الامر الثاني دویم کار بعد ان تاتي النعمه ورسته د نعمت راتلونه يشكر النعم كيف د نعمت شکر به کوي څنګه کوي بالقلب په زړه باندې اعتقاد يعتقد ان كل ما به من نعمه فهي من الله دا عقيدة بس لك ساتي چه هر نعمت چه بدا بانده ده ده الله ده طرف نده الثاني باللسان دوين پس جبا بانده وأما بنعمة ربك فحدث پس جبا بانده اخكارا كول ده نعمتونو ده ده خبري كول ده خلقو تا من أين لك هذا المال؟ دا مال ده كم زينة كده ده؟ من أين لك هذه السيارة؟ دا قاعدة ده كم زينة كده ده؟ كيف تزوجت؟ سنگ ده واده كده ده؟ يقول هذا من فضل ربي وي بچه دا ده الله فضل له بما بانده بالجوارح الثالث درين پا اندامونو بانده بشكر وباسي يصرف هذه النعم في شكر المنعم دغا نعمت چه كم ده ده الله بشكر كيف مصرفي أنعم الله عليك بنعمة العلم تعلم الناس الله در مانده ده علم نعمت كده ده خلقه تبيخي وإذا تكتب العلم ولا تعلم الناس هذه نعمة تكفرها نسرعها في السلامة أو جكرا علم بطي وخلقه تنخي لدي نعمة إنكار دي وقتها نعمة المال ينفق في طاعة الله ولا ينفق في معصية الله ده مال نعمة ده ده جاغد الله رب العالمين بطاعتك مصرف شي نبا قناهك نعمة البصر تنظر فيما أحل الله ولا تنظر فيما حرم الله والله أعلم ده نظر نعمة ده ده حلال تأقوري وده حرام ونزان وساطي والله أعلم والله أعلم